صحة شربتكم وأسعد الله أوقاتكم في هذه السهرة الرمضانية على قناتكم الوطنية. موعدكم اليومي مع الابتسامة اليومية في الكاميرا الانتقالية. خالة حبيبة أبو الممثل القديرة الحبيبة السوسي اللي شفتوها في حلقة التاكسي والقصبة 1 قصبة 2، اليوم تعود إلى الكاميرا الانتقالية خاطر عندها قضية وفي وزارة التجهيز بالتحديد. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل. هذه وزارة التجهيز. اي نعم هذه. تفضل. ما لقيتكم الا ما ريح الشاح. ما معروفين نحن شارع حبيبة شريطة تونس ما بالبلاد. انا بيدي وليت شريطة باش وصلت لكم. تفضل يا شباب. حبيت نعرف شنو هي الاوراق المطلوبة باش نعمل مطلب في التجهيز. شنو التجهيز؟ مطلب شنو؟ التجهيز شنو؟ مذهب تجهيز. يا بنتي شنو المطلب بتاعك؟ شنو باش تجهز؟ انا باش نجهز بنتي. نعم؟ لا حاجة المطلب هذا ما ثقة لي ما عندناش. عليه مفروضة؟ يا اخي تو انت مادام هذيك احد نيتك الموضوع هذا هي وزارة التجهيز ولا لا؟ هي وزارة التجهيز. ما انا نحب نجهز الطفلة في وزارة التجهيز. كيفاه بيسال صوت وزارة التجهيز؟ يا بنتي كيفاه؟ فهمني ما فهمتكش انا نعمل لكم مطلب. هاي. وانتم ما تعاونوني باش نجهز بنتي باش تعرس. احنا ما نجهزوش البنات يا اخي. ما نجهزوش البنات ما نجهزوهمش. شنو نجهزوا البلاد؟ نجهزوا احنا البلاد بالطرقات بالكياسات من القناطر من الديار من الاراضي مرة لا نجهزوا البنات. التجهيز ما نجهزش البنات. حاجة ثابتة روحك يهديك على شو موضوعك بالضبط انت يهديك. افهمني عايش وليدي. عندي البنية هذه. يا ربي فضلها لك. هاي. هذا ثالث واحد اللي قد منها زوز هربوا. علاه؟ من هذا لحد ما عندهاش جهاز. هذا شد فيها خاطر قالت باش نمشي نجهز في وزارة التجهيز. جهاز في وزارة التجهيز؟ نعم. يعني هو يحب يجهز في وزارة التجهيز. ايوه. تجهز لي خطيبته ولا مرته ولا اللي كان. ما مستحيل. يحب يتجهز وكهو. يتجهز يمشي يجهز من جهة أخرى. نحن ما نجهزوش حكاية يحبها مجهزة أكهو. يجهزها شوف جهزها على طريق خاص. وكان جاي لعندي قال ما جيتكش أنا جهزتها. نحن التجهيز ما نجهزوش للبلاد. نحن التجهيز وزارة التجهيز هذه والإسكان بتاع الطرقات بتاع الكياسات بتاع القناطر بتاع اللي قلت لك السكن بتاع ساعة عرس ومن بعد تعمل سكن. شوف تحب تجهز بنتك انت؟ تمشي وزارة الشؤون الاجتماعية. انت حالة اجتماعية. انا باش نجهز في وزارة التجهيز مش في وزارة الشؤون الاجتماعية. فاهمة يا رب شنو هي هذا؟ يا حاجة اهدي. هذه وزارة التجهيز راهي ما تجهزش البلاد. هذه راهي وزارة التجهيز يا ريتها كيسات في جبل هذيك في جبلات ريتهم. هذيك راح نخدم هذيك تاع وزارة التجهيز. هاي وزارة التجهيز اسمه مهمة. يعطيكم الصحة. لازموا تعملوا كياس في الجبل وبنتي ما تلقالهاش باش تزهق. هذيك مصلحة عامة هذيك. هذه مصلحة خاصة. حتى بنتي مصلحة عامة. لا سامحني شنو مصلحة عامة؟ مصلحة هذيك بنتك مصلحة خاصة. يبدا وزارة التجهيز تنجم تعمل كياس في الجبل وما تنجمش تلقى لها حل. عليه الحكاية دي ما نمشي عليه. أنا قلت لك جهاز تجهيز لا بالكياسات خلينا نتعامل لا يعني بالقناطر. نهز بنتي في فوق القنطرة باش تجهزها. عليه ماذا كيفاش؟ شوف هذه قلت لك برا وزارة الشؤون الاجتماعية انت. هذا وزارة الشؤون الاجتماعية والا برا وزارة المرأة. مرأة سيدي قال لي وراء وزارة المرأة. يا بنتي باهي نحن وزارة المرأة ما تمشيلهاش. امشي وزارة الشؤون الاجتماعية. الطفلة راهي قارية عاطلة على الأمل. عاطلة على الأمل والعمل. قال الأمل ربي يجيب لها الأمل والعمل ربي ينوب عليها. باقيين هاد سكرت انت شنو أمل؟ أنا نكلمك حاجة. أصبر أو نعمل حل ياخذ. هاي تفضل. أنا نمشي سوق ليبيا. ياخذ خضايات. كوفرتات. سليبسات. كسريات. تنجرع. وكل شيء نجيب لك فيه توصيل. التوصيل عليه تجيبيني هنا عليه. اي شو سوي به هنا التوصيل؟ خطيبها يخدم في اللامبادوزا. يا ربي يجيبوا على خير. وزير الباجي دبر لنا الاوراق. الاوراق لامبادوزا. الباجي قال خير. اي تمشي تجهز لامبادوزا.
بعد رمضان باش يجي تونس. مرحبا بك. هذا ماذا بيك يجي ترى مزهزه شويه. ايه سامحني يا حاج، ان شاء الله ربي ينوب عليها وربي ينوب عليك. ربي عيط المسؤول نتاعك. يا ودي سامحني نصور لا مش خشميني انا حد عقلي انا مش نطلب مسؤول نقول له ثم مواطنه زواريه. سامحني يهديك لا ما زي ما سامحني. يا بنتي الى الاعتصام. لا سامحني الى الامام الاعتصام الى الامام. اسمعوني مليح، وزارة التجهيز ما حبش تستجيب لطلبات المشروع، لذا نطلب منكم باش تعملوا اعتصام مفتوح وقولوا لهم ديجاج عدو المريض، ديجاج عدو المريض، ديجاج عدو المريض، ديجاج عدو المريض، ديجاج عدو المريض. مع الاقبال الوطنيه، شنو هي وزاره التجهيز من تلبيه هذه المطالب الشعبيه؟ زاد ولا تفضلك؟ هذه مرحله انتقاليه في الكاميرا.